شلون عيني، صدتوا لا؟ خير من الله. وين راوينا اياه. ان شاء الله، صلي على محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. شو شوف. اسابيع فد نص كيلو، شنو؟ شنو نص كيلو؟ هاي اكثر، تقريبا 700 غرام. بس هاي مو هيجي، هاي بالموت يعني صيدي. شوف هاي الشبكة كاملة ناصب لك. 3 phase. هاي هنا ربع. هاي 3 phase. شوف، وباكر راح يصير ازدحام. هاي ام وحده، هذا 1 phase. هذا لا تنشر. هنا 3 phase. هذا ان شاء الله. على مود شنو؟ شو اقول لك؟ على امس راوست موبايلي. ايه. ما ادري شنو الفهم من هذا الحلم، ما ادري. ايه، هسه شو تريد، تفسير حلم؟ قروقي كان يشيلوه هنا على مود شنو؟ لا يموت. هذا واقع الحصوه منه وشابع كتلة. عود كلاسيك، احنا بالغير حتى خاف تقول. لا لا، طلع شمس. وين عباس؟ وين عباس؟ جاي يسوون؟ اليوم احرقهم. يابا، عندنا بطل هنايا يردون يطقونه. لا، مو بطل. وين البطل؟ راح البطل. احنا على الصعب، على البعيد هذاك. على البعيد. يلا يابا. مسافة 300. يلا يابا، كل من عنده مخزنين مال حجر. هاي وين؟ هياتي وقع عباس. ايونه، الله اكبر. يلا خلينا نشوف هاي شنو يا. اسمع هاي، الله اكبر ايوه. شوف شوف شوف، يعني حسين فلاح يتقدم يتقدم، الله في المدري ايش. يابا، انت وين البطل؟ اريد اشوف البطل، وين راح؟ البطل الزجاجي. هاي شنو هاي؟ هاي مختار، هاي انت وين؟ يلا إيه. الله ابيها. شنو اني؟ يلا يابا، نراكم في الحلقة القادمة. هاي شنو شلك بيها؟ يعني جبال ايران، طهران، محمد صلوات. اللهم صل على محمد. يعني منفذ مندلي، محمد صلوات. وايرات مقطوعات، محمد صلوات. هاي شنو يوم اسم الله طبونا. باز يصورنا. ايه، وخر وخر موبايل خل يشوفوك. هذا عباس الدون التحدي. باع الصايره فوج فوج مال مطاير. طواف حلمت راوست موبايلي. ايه. ما ادري شنو الفهم من هذا الحلم، ما ادري. ايه، هسه شو تريد، تفسير حلم؟ تفسير حلم. طيب زين. موبايلي بس لا ينكسر. صوت حميد قواد. لا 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 لا، حسون اخوك دا يتعارك. انه القرية، ايش بيهم ذولا؟ لا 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 لا، سوف يرميهم بالحجارة من السجين. شوف هالحجر ما شاء الله، عقروقي. عندك هنا لون اخضر وجوزي. ترى ما يبين، اصبر اصبر. شلون ما يبين؟ صح، ايش والله، اعطيني مرخصتك. شنو الاخضر بالمعوق؟ افتح focus. عقروقي هذا. يابا، هذا حسوني يقول عقروقي، صح؟ ما الجيش هذا. هاك هاي شنو تفيدك كان ضد حبيبي. صدام، من كان حرب عندنا احنا ويا ايران. عباس يدخن جقاير، شو تشوفونه؟ هاي العقروقي كان يشيلوه هنا على مود شنو؟ لا يموت. هذا واقع الحصوه منه وشابع كتلة. الله اكبر. لا، كبار كبار كبار. شباب شباب، راح شيء، شوف خبر عاقل. اضرب ياخذ ضغط. حاول يوسف. الله. وين راح؟ ها من تلزم البي كي سي. عباس جوي عالم، عباس عيب هذا. هل ترى ما ارى؟ هذا يا محمد. الله راسي. لقد هجموا علينا يا ابو خم. ها؟ الله اكبر الله اكبر. انه القنادف. تجينا تجينا، رفلك تجينا. تذبحني كلمة نفترق. لا تقارن، لا تقارن حبي بحد ما يتقارن تره، وما حد يقدر غرامك مثل ما قدره. احلى صدفة واقوى كلمة جت متأخر. انت.